أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الله وملائكته يصلون على النبي. يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. يا أكرم الخلق ما لمن ألوذ به سواك عند علو للحادث الأمم. مولاي صلي وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم. ولن يضيق رسول الله جاهك بي إذا الكريم تحل لا باسم منتقم. مولاي صلي وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم. فإن من جودك دنيا وذرتها ومن علومك علم اللوح والقلم. مولاي صلي وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم. يا نفسي لا تقنطي من زلة أظلمت. إن الكبائر في الغفران كالأمام. مولاي صلي وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم. لعل رحمة ربه يقسمها تأتي على حسب الإسيان في القسم. مولاي صلي وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم. يا ربي واجعل رجائي غير منعكس لديك واجعل حسابي غير منخرم. مولاي صلي وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم. وسماه رب العالمين محمدا على وصفه المحمود وهو به يدري. وما وصلت الأملاك من بطنه أذى ولكنهم زادوه طهرا على طهري. فهو أعظم الأنبياء قدرا وأكبرهم همة وفخرا. لولاه ما خلق الله ملكا ولا أراد فلكا ولا أطلع بدرا. أسرى به إليه في الظلام ليغصه بليل المرام. فسبحان الذي أسرى بعبده ليلة الإسراء وخاطبه بلسان أنسه على بساط قدسي فأوحى إليه منه سر وجهر. وصلى الله عليه وعلى آله وأصحابه سادات الدنيا وملوك الأخرى.
സല്ലല്ലാഹു അലാ സയ്യിദിനാ മുഹമ്മദ് സല്ലല്ലാഹു അലൈഹി വസല്ലം സല്ലല്ലാഹു അലാ സയ്യിദിനാ മുഹമ്മദ് സല്ലല്ലാഹു അലൈഹി വസല്ലം സല്ലല്ലാഹു അലാ സയ്യിദിനാ മുഹമ്മദ് സല്ലല്ലാഹു അലൈഹി വസല്ലം സല്ലൽ ഇലാഹു അലൻ നൂരിൽ ലദി ശഹരി റബീഉൽ അവ്വൽ ഇസ്തഗറ മൗലായ സല്ലി വ സല്ലിം ദായിമൻ അബദ അലാ ഹബീബിക ഖൈറുൽ ഖൽഖി കുല്ലിഹിമി അളാഅതിൽ نورا يوم مولده وأصبح الكون من أنفاسه أطيرا مولاي صل وسلم دائما أبدا خير الخلق كلهم هو الذي نارت الدنيا بطلعته وسره في قلوب العارفين سرى مولاي صلي و سلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم من بطن آمينة للعالمين أبدا مولود حسن س نعه يخجل القمر مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم جاءت ملائكة الرحمن تشهد كيما تمتيع من أنواره النذرا مولاي صل وسلم دائما أبدا خير الخلق كلهم طافوا به الأرض والأكوان أجمعها ليشهد الناس سرا كان مستترا مولاي صل و سلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم وأخبر أمه أن الذي حملت بفخره عز قادر البيت وافتخرا مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم مين
هو الذي كل من في الكون يعشقه ويطرب الصب معناه إذا ذكرا مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك غير الخلق كلهم هذا يتيم فقير زانه شرف من أجله تكرم الأيتام والفقراء مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم هذا النبي الذي لولا جلالته لم يخلق الخلق لا جنا ولا بشرا مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم هذا النبي الذي من زار حجرته نال الغنى والمنى والسول والوترى مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم صلى عليه إله العرش ما سجعت حمامة فوق غصن مائس سحرا مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم صلاة وتسليم وأزكى تحيتي على المصطفى صلوا عليه وسلموا. الحمد لله الحمد لله رب العالمين حمدا يوافي نعمه ويكافئ مزيدا اللهم صل وسلم على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد يا كريم جعلنا الله وإياكم ممن يستوجب شفاعته ويرتجي من الله رحمته ورأفته والحمد لله رب العالمين اللهم بحرمة هذا النبي الكريم وآله وصحابه السالكين لنهجه الكبيم اجعلنا من خيار أمته واسترنا بذيل حرمته واستعمل ألسنتنا في مدحه ونصرته وأحينا مستمسكين بطاعته ومحبته وأمتنا على سنته وجماعته اللهم أدخلنا معه الجنة فإنه أول من يدخلها وأنزلنا معه في قصورها فإنه أول من ينزلها ورحمنا به يوم يستشفع به الخلائق فترحمها اللهم إنا قد حضرنا قراءة مولد نبيك الكريم فأفض علينا ببركته لباس العز والتكريم واسكنا بجواره في دار النعيم ونعمنا في الجنة بالنعيم المقيم اللهم إنا نسألك بجاه هذا النبي المصطفى وآله أهل الصدق والوفا أن كلنا معينا ومسعفا وبوئنا من الجنة غرفا وارزقنا بجاهه عندك قبولا وعزا وشرفا اللهم إنا نتوسل إليك بنبيك المختار وآله الأطهار وصحابه الأخيار أن كفر عنا الذنوب والأوزار وحرسنا من جميع المخاوف والأخطار
واجمع بيننا وبينه في دار القرار وتقبل منا ما قدمناه من يسير أعمالنا في الإعلان والإسرار ورحمنا برحمتك واغفر لنا بمغفرتك إنك أنت الغفور الغفار يا غفار برحمتك يا أرحم الراحمين والحمد لله رب العالمين.